السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نقدم لكم درس أصحاب الاختصاص بي تي بي باتيمون ترافو بيبليك واللي يقراو ميم طون كارلاج فايونس. دونك لو موديول سي لاناليز دو لوفراج كما راكم تشوفوا معايا هنا تحليل مشروع. عنوان الدرس لو دوفي كونتيتاتيف ايستيماتيف، الكشف الكمي والتقديري. الغرض البيداغوجي لوبجيكتيف بيداغوجيك تاع لا سيونس تاعنا اليوم ان شاء الله هي عند نهاية الحصة يكون المتربص قادرا على أن يعرف الكشف الكمي والتقديري. À la fin de la science, le stagiaire sera capable de définir le devis quantitatif et estimatif. Citer les différents types de devis. ذكر أنواع الكشوف. 3. يحرر كشف كمي وتقديري. Rédiger un devis quantitatif et estimatif. Bon, le premier élément de notre leçon, c'est la définition du devis quantitatif et estimatif. تعريف الكشف الكمي والتقديري. ماذا نقصد بالكشف الكمي والتقديري؟ الكشف الكمي والتقديري هو وثيقة تعاقدية للصفقة. هذه الوثيقة تعطينا تقييما للأسعار لجميع البنود وكذا الكميات اللازمة لإنجاز أي مشروع ما. العنصر الثاني من الدرس هو أنواع الكشوف. لي تيب دي دوفي. أول نوع من الكشوف هو الكشف الوصفي. لو دوفي ديسكريبتيف. سي كوا ان ديفي ديسكريبتيف؟ لو دوفي ديسكريبتيف ولا الكشف الوصفي هذا النوع من الكشوف يعطينا وصف تقني دقيق ومفصل لمختلف مراحل إنجاز مشروع. واش نقصدو بها؟ لو دوفي ديسكريبتيف راح يدير لنا اون ديسكريبسيون تكنيك اكزاكت اي ديتايي دو بروجي. نعطيكم مثال الكشف الوصفي. باغ اكزومبل عندنا بروجي دو باتيمون. الباتيمون هذه فيها بليزيور زيتاب. باغ اكزومبل عندنا لو تيراسمون، لا رياليزاسيون دان غادي جينيرال، عندنا ميم طون لو ساتور دو باتيمون اللي هما لي زيليمون بورتور دو لا كونستركسيون، بوطو، بوتر، شيناج، accroteur, ainsi de suite. C'est-à-dire من la fondation jusqu'à la dalle, voilà le dernier étage du bâtiment. Même le corps d'état secondaire, CES, l'électricité, la plomberie, la menuiserie aluminium, la menuiserie en bois, ainsi de suite. Donc واش راح نلقاو في الكشف الوصفي؟ راح يفصل لنا الكميات اللازمة من لا ماتيير دوفر اللي نحتاجو دون شاك ايطاب. مثلا في لي فونداسيون شحال راح يكون الدوزاج تاع البيطون؟ اسكو 250 كيلوغرام بار متر كوب، اسكو 350 كيلوغرام بار متر كوب. مثلا في لا دوزيام ايطاب عندنا في لي زيليمون في الكروز اوفر لو بيطون لو بيطون الدوزاج تاعو راح يكون لا 400 كيلوغرام بار متر كوب، 400 كيلوغرام في المتر المكعب. مثلا الحديد اللي راح نستعملوه لي ديفيرونت ديامتر اللي نستعملوه في لي بوطو، في لو ساتور، في لي فونداسيون راح تلقاوهم في الكشف الوصفي. الكميات اللازمه تاع الحديد اللي نستعملوهم في الكرون بيطون. في لا مينوزري الومنيوم كيف عندنا شحال نحتاجو لا ماتيير دوفر، عندنا الكميه كيف في لا بلومبري، وميم طون في الالكتريسيتي كيف شحال نحتاجو الكميات اللازمه. راح يوصف لنا بصفه عامه الكميات اللازمه تاع لا ماتيير دوفر. مثلا في الخرسانه راح يعطينا دوزاج تاع الخرسانه والكميات اللي نحتاجوها في لي ديفيرونت زيتاب. هذا هو الكشف الوصفي. الكشف ننتقل الان الى الكشف الثاني وهو الكشف الكمي. سي لو دوفي كونتيتاتيف. هذا النوع يحدد لنا الكميات اللازمه مسبقا لجميع بنود الصفقه حسب طبيعه المشروع المراد انجازه. دونك الدوفي كونتيتاتيف راح يحدد لنا لي ديفيرونت كونتيتي تاع شاك ارتيكل. شاك ارتيكل شحال لا كونتيتي. مثلا انا في لا فونداسيون شحال نحتاج، شحال عندي لا كونتيتي نتاع لو تيراسمون، راح يعطيك لا كونتيتي بريفي المتوقع انجازها في المشروع هذا. مثلا في الدوزيام ايطاب اللي هي لو غروز اوفر البيطو ارمي، شحال عندك المتر كوب تاع البيطو ارمي اللي راح تخدمو في لا فاز هذيك ولا في لا بيريود هذيك، انسي دو سويت. عندنا الكشف التقديري. الكشف التقديري سي ليستيماسيون، سي دو لارجون. دونك لو دوفي استيماتيف
هذا النوع يحدد لنا الأسعار التقريبية، c'est-à-dire c'est des prix approximatifs, c'est une approximation الخاصة. هذا النوع يحدد لنا الأسعار التقريبية الخاصة بالمشروع لجميع البنود نتاع تو لي زارتيكل، يعطيك شاك ارتيكل يعطيك لي بري تاعو. هذا هو الكشف التقديري. دونك انتهينا من العنصر التالي اللي هو انواع الكشوف. دونك الان راح نروحوا للعنصر الاخير وهو تحرير كشف، سي دو لا ريداكسيون، لا ريداكسيون دان دوفي. دونك في لا ريداكسيون تاع ان دوفي، دونك واش راح تكتب؟ راح تكتب انت الا كان راك اونتربريز ولا كاش حاجه اوتوماتيكمون راح تحط لي كوردوني تاع المؤسسه كيما راكم تشوفوا معايا. انا راح نحط المؤسسه اشغال البناء في مختلف مراحله، سعيد مبارك او تي بي، شارع بوطاغ وصالح العوانه، جيجي البريد الالكتروني ورقم الهاتف. والا كان انسان راه يخدم بريفي عند روحو هذيك ما يحطش. فوالا عندك هنايا بيان سور رقم الكشف، نيميرو دو دوفي جوان 2020، نيميرو دو دوفي نيميرو 3، تاريخ التحرير لا دات دو ريداكسيون دو جوان 2020، وتاريخ انتهاء الصلاحيه تاع لو دوفي. هذا سي لا فاليديتي دو دوفي دو دوفي سي 13 جويي 2020. دونك رايحين في الارتيكل هذا تشوفوا كومون فير لا ريداكسيون دان دوفي كونتيتاتيف استيماتيف، كيش راح نديروا التحرير تاع كشف كمي وتقديري كما راكم تشوفوا معايا. اول حاجه راح نخدموا ان بوردرو، شحال تلقاو فيه لي كولون؟ نخدموا فيه 6 كولون. لا بروميير كولون فيه لي نيميرو دي زارتيكل كما راكم تشوفوا 1 2 3 4 6 ارتيكل. لا دوزيام كولون نلقاو فيها تعيين الاشغال ولا لا ديزينياسيون دو طرافو. تروازيام كولون سي لي زونيتي. لا كاتريام كولون سي لا كونتيتي الكميه. La cinquième colonne c'est le prix unitaire كما راكم تشوفوا PU c'est-à-dire le prix unitaire سعر الوحدة. ولا dernière colonne تلقاو فيه المونطو اللي هو المبلغ بالدينار الجزائري. بون تبعوا معايا هنا كيش نخدموا كومون فير لا ريداكسيون. اول حاجه راح نحطوا الارتيكل الاول. الارتيكل الاول مثلا عندنا نزع الجبس من الجدران للحمام والمطبخ. هنايا هذا البروميير ارتيكل نحطو هنا الوحده لونيتي كما راك تشوفوا سي لو متر كاري. الكميه عندنا 66 متر كاري. سعر الوحده عندي 70، عندي لونيتي عندي سعر الوحده عندي 70 دينار جزائري. المبلغ كيش نتحصلوا على المبلغ تاع الارتيكل هذا؟ طريقه جد بسيطه، راح نضربوا الكميه في سعر الوحده، سي لا كونتيتي فوا البري يونيتير يعطينا المبلغ. هذه باش نحسبوا الارتيكل. معايا هنايا بون عندنا تعيين الاشغال، نزع الجبس من جدران الحمام، راح نضربوا باش نتحصلوا على الارتيكل هذا بشحال نخدموه ليستيماسيون تاعو. نديرو 66 on fait l'opération de 66 fois 70 est égal 4620 دينار. هذا سي ليستيماسيون تاع لو بروميير ارتيكل. بون المبلغ يساوي الكميه في سعر الوحده، لا كونتيتي فوا البري يونيتير يعطينا المبلغ تاع الارتيكل الاول. الارتيكل الثاني نفس الطريقه، القياس العاديه للجدران بالمونه الاسمنتيه بتركيز 300 كيلوغرام في المتر المكعب. رايحين نضربوا الكميه في سعر الوحده اللي هي 66 في 200 دينار جزائري، راح تعطينا 13200 دينار جزائري. هذه شحال راح نخدموا لو كريبيساج كيما نقولوا التلباس القياسه العاديه نتاع 66 متر كاري على 20000 تعطينا 1320000. نروحوا للارتيكل تروازيام ارتيكل تركيب الخزف، لا بوز دو لا فايونس. لا بوز دو لا فايونس عندنا 66 متر كاري على 750 دينار جزائري 75000. لو كو تاعها يطيح لنا 49500 دينار اللي هي نضربو 66 كميه في سعر الوحده 75000 تعطينا 4,950,000 49500 دينار. نفس الطريقه نكملوا لي زوتر زارتيكل اللي هي انجاز القاعده الخرسانيه، لا شاب دو بيتون، تركيب البلاط، لا بوز دو كارلاج، سي لا ميم ميثود. في الاخير
يخرج لنا المجموع الكلي اللي هو توتال اشتي، المبلغ خارج الرسوم اور تاكس. راح يخرج لنا كي نجمعوا المجاميع هادو كامل هنايا تاع تو لي زارتيكل 4620 دينار جزائري، 13200، 4949500، 6750، 13500، 500 تعطينا في الأخير 88070 سنتيم، اللي هي 8 ملايين و 800. حنا دروك في الحالة هادي رايحين بطبيعة الحال انكارلور ما راحش يطلع التي في هنايا، مي اون اونتربريز لازم يطلع لو تي في حسب قانون المالية تاع 2018 كانت التي في كانت 17%، اصبحت الان في حسب قانون الماليه 2018 ولا 19%، 19%. كومون فير ولا كومون ابليكي لو تي في دونك لو تي في est égal لو مونطو اشتي اللي تحصلنا عليه هذا 88,000 فوا مولتيبليي 19 ديفيزي بار 100 نضربوه في 19 ونقسمو على 100. ولا كاينه ميثود بخلاف باش نطلعوا التي في لا تاكس سو لا فالور او جي تي ولا الرسم على القيمه المضافه. واش راح تساوي؟ نحطوا المبلغ اون اشتي اللي هو 88,070 سنتيم نضربوها في 0.19 راح تخرج لنا التي في اللي هي 16,733.30 دينار جزائري. نجيو باش نتحصلوا المبلغ بجميع الرسوم اللي هو تو تاكس كومبريز تي تي سي اوتوماتيكمون تي تي سي تيغال تي في بلس اش تي. المبلغ بجميع الرسوم يساوي تي في اللي هي الرسم على القيمه المضافه، نزيدوا لها المبلغ بجميع الرسوم راح يعطينا في الحاله هذه لو تي تي سي ولا المبلغ بجميع الرسوم اللي هو 10,000 دينار 104,803.30 دينار جزائري، اللي هي كما نقولوا عندنا 10,480,003 دينار جزائري و30 سنتيم. هكذا كما راكم شفتوا معايا بالطريقه هذه نحسبوا ان دوفي ونديروا لا ريداكسيون تاع ان دوفي. ما تنساوناش بيان سور بطبيعه الحال جيم لاشين، سبسكرايب وبارطاجي، وان شاء الله تكونوا بربي ان شاء الله فهمتوا معنا الدرس تاعنا تاع لو دوفي كونتيتاتيف استيماتيف. نتمنى تكونوا استفدتوا ان شاء الله، وبارك الله فيكم، وفي دروس قادمه ان شاء الله فيما يخص الدروس تاع البناء والاشغال العموميه وكارلاج فايونس. وبارك الله فيكم، وفرصه اخرى ان شاء الله.